لكن الثقافة في حد ذاتها شيء مهم جدا للإنسان، شيء لابد من ان كل الناس يكون عندها ثقافة. مش شرط تكون الثقافات نسخة من بعضها، لكن شرط ان كل واحد يبقى ليه ثقافته الخاصة اللي بيكونها من حاجات كتير جدا، منها خبرته في الحياة، ومنها الحاجات اللي قراها واطلع عليها اللي ما عاشهاش. الثقافة الحقيقة هي فكرة وأسلوب وطريقة حياة، مش مجرد بس كتاب بنقراه أو برنامج بنتابعه أو فيلم وثائقي أو حتى فيلم سينما أو مسرحية دخلناها أو قصيدة شعر سمعناها. كل الحاجات ديت لما بتدخل في دماغنا وفي عقلنا بتكون حاجة اسمها الوعي الجمعي، طريقة تعاملنا مع الأشياء والأحداث والأفكار والمستقبل والماضي. فالثقافة دي هي زي ما أحمد قال المكون الأساسي لحياتنا، المكون الاساسي لاي شعب عاوز يطلع خطوه لقدام او يطلع سنين ضوئيه لقدام. ولازم نفرق برضو بين الثقافه والهويه. الهويه حاجه والثقافه حاجه تانية. بس انا شايف ان الثقافه لها تاثر الهويه لها تاثر بالثقافه اكيد، لكن هم مش حاجه واحده، هم حاجتين منفصلين عن بعض. المكون الثقافي نفسه ما ينفعش اقيده بهويه بالظبط، لان الكلام على يعني الكلمه في ايه بقى بالزبط. المكون الثقافي ده عباره عن تفاعل ما بين مجموعه حاجات كتيره قوي، ما بين المزيكا اللي انت بتسمعها، بين الافلام اللي انت بتتفرج عليها، البرامج اللي بتشوفها، الكتب اللي بتقراها. الثقافه مش معناها ان انت تقعد تقرا كتاب وبس، او تقعد تقرا روايه وبس، او اللي يعجبك وبس. اقرا اللي يعجبك واللي ما يعجبكش. مش شرط لان هي اصل هي في الاخر اذواق يا محمد. تمام، انا بتكلم على الثقافه. يعني انت مش شرط تكون مثقف في حاجه انت بتحبها، بس انت ممكن تكون مثقف ان انت عارف معلومات عن حاجات انت ما بتحبهاش، انت ضدها في الراي. يعني مش شرط مثلا انت كراجل متدين بتقرا عن الالحاد، مفيش اي مشكله تقرا عن الالحاد. انت راجل ملحد اقرا عن الاسلام. وهو ده بقى السؤال، يعني انت ايه رايك احمد؟ يعني هل انت من انصار مدرسه انك تعرف حاجه عن كل حاجه، ولا تعرف كل حاجه عن حاجه واحده؟ انا من انصار مدرسه الاثنين في واحد. صح كده، يعني تتخصص في حاجه وتبقى شاطر جدا فيها ومميز جدا فيها، وغصب عنك عشان خاطر تنقل الفكره بتاعه الحاجه اللي انت متخصص فيها قوي ديت لازم تبقى عندك ثقافات جزئيه او ثقافات مبدئيه كده عن الاشياء يعني الاخرى. تنتش كده حته من هنا على حته من هنا. بس هي المشكله بقى في حته السرير من هنا على السرير من هنا نعمل الحاجه الايه شغل الفنادق. تمام. بس المشكله بقى ثقافه التنديش اللي انا بشوفها اليومين دول. في عندنا الحقيقه 3 انواع من المثقفين انا شفتهم. مثقفي السوشيال ميديا اللي هو كل ثقافته عن طريق الفيسبوك، عن طريق تويتر، ويعني هنقول ان هو مثلا بيدخل على الاوفيشال اكاونت بتاع مثلا تميم البرغوثي او محمود درويش او نزار قباني الله يرحمه، ومحمود درويش الله يرحمه كذلك، حد من الناس الشعراء العباقرة دول، ويبدأ ان هو ينقل جملة او جملتين، يخش على الاكاونت بتاع كاتبة مشهورة زي احلام مستغني مثلا وينقل منها جملة او جملتين، فيبدأ ان هو يحس كده بالتناتيش دي او بالتويتات السريعة دي ان هو بقى مثقف. دي مشكلة. الطبقة دي صعبة جدا. الطبقة اللي في النص بقى اللي هي يعني تايهة ما بين انه شايفة رقعة القراءة والقراء والمتابعين او الباحثين ان هم مثقفين بقت كبيرة قوي، زي الناس اللي بدأوا ان هم يعشقوا الروايات من بداية نزول رواية إليف شفاك اللي هي قواعد العشق الأربعون. كان في جزء كبير من الناس يعني، وده انا شفته في اكتر من مكتبة من المكتبات الكبيرة، الناس كانت فاكرة قواعد العشق الأربعون ان القصة رومانسية بحتة ما فيهاش اي بعد فلسفي ولا اي بعد تصوفي او كذا، فاقبلوا على الروايه جدا. وفي منهم جزء كبير اتصدم ان هو لما تلاقي الروايه فيها بعد فلسفي، فيعني اخد قلم كبير على قفاه يعني. دي شريحه تانية. الشريحه الثالثه بقى، ودي اللي انا يعني ايه يعني انا بشجعها بس بحذر، اللي هو اللي شويه اخشى عليه ان هو يتحول الى مثقف ستيناتي، اللي هو كتر القرايه مخ لسع. مش هقول مخ لسع يعني، بس من كتر القرايه بيحس ان مفيش فايده. القوقع قفل على نفسه، بقى له مصطلحاته، بقى له حاسس ان هو مش شبه المجتمع اللي حواليه، فالعزل عنه. حاسس ان هو ارقى من المجتمع. في كلمه دايما كان الانجليز القدام يقولوها، يقول لك البلاد ذاهبه الى الكلاب اللي هي العامه، اللي ما عندهمش ثقافه، اللي ما عندهمش اي حضاره، اللي في كلمه دايما بتتقال اللي هي ثقافه التكاوي. قبل الهوا احمد كنا بنقرا في الروايه بتاعت 451 فahrenheit، كان فيها جمله كده، كان في واحد بيقول لك ايه، انت دخل عقول الناس في آلة الطرد المركزي، اطرد منها الحاجات الوحشه وخلي فيها الحاجات الكويسه، حسس الناس دايما انها عندها معلومات
حتى لو صغيره، اسالهم عن الاغنيه المفضله، الاغنيه دي تلحين مين، او الكتاب ده مين اللي كتبه، او انتاج القمح في مش عارف مين سنه كام. عشان يبقى عنده نوع من الرضا عن نفسه ان هو وصل درجه معينه من الثقافه، ما يقراش اكتر من كده. سبحان الله، مع ان محمد ما كانش معانا، بس نفس الرد اللي هو نفس الرد بالظبط. هو قال لك بعض ربنا ما خلقش البشر متساويين، لكن هو في الروايه طبعا هي الروايات بتنتمي للكاتيجوري بتاع ما بعد المحرقه، اللي هو الحرب الاهليه اللي ادت الى حدوث يعني قمع في بلد معينه، فبدا هو يحصر الثقافه في حاجات صغيره، في الرياضه، في الميكانيكا، في تركيب التلفزيون، في مش عارف ايه. فهي دي الفكره، ثقافه التكاوي، ثقافه المقتطفات. انا ليا واحد صاحبي بدون ذكر اسماء اسمه شادي عبد المحسن يعني ده عنده يعني فخر جدا ان هو مثلا جاب لي بره، اتصل بيا بالتليفون الساعه 2 بالليل يقول لي على فكره النهارده ريال مدريد مش عارف كسب كام. قلت له طب ماشي انا هعمل لك ايه يعني؟ قال لي انت عارف النهارده كريستيانو اكتر واحد في تاريخ الدوري الاسباني جاب اجوان في الشوط الثاني برجله الشمال. دي الاحصائيه اللي عنده، ده الثقافه اللي عنده. بدون ذكر اسماء تاني اسمه شادي عبد المحسن. احنا بنشكر استاذ شادي على المعلومات السريه اللي هو اداها لمحمد الساعه 2 بالليل. على فكره دي شريحه كبيره على فكره. ايوه هو مثال شريحه كلنا شادي عبد المحسن يعني بس برضه هي الحدوته. احنا اعتقد هنطلع فاصل. تمام، هنطلع فاصل وفاصل ورجعنا لكم تاني بعد الفصل الاول، بعد ما سمعنا الشاعر المصري الشاب مصطفى ابراهيم. منتظرين اتصالاتكم على الارقام 012 25 35 15 12 و 010 12 14 15 40. الحقيقه الكلام عن الثقافه حديث ذو شجون زي ما بيقولوا، بس لا يا كابتن شجون يعني معطش الجيم عشان مثقف. شجون يعني اللي هو كلام اللي يعني كلام بيجي على الجرح ويرش ملح. اشجان، كلام بيزعل. حلو اشجان، حلو كده قشطه. الكلام اللي هو يعني كلام بيوجع. تمام. المشكله برضو انا يعني مبسوط جدا بالشباب اللي بيقروا، ومستمتع جدا ان في متابعه للكتب اللي بتنزل، وفي موقع زي الجود ريدز مثلا، ده من افضل المواقع اللي بتعمل ريفيوز للكتب، وانا انصح الناس اللي بيحبوا القراءه ان هم يتابعوه. بنشوف الحقيقه الكومنتات بتاعت الشباب والبنات على الكتب اللي موجوده في السوق، كومنتات واعيه جدا. بس انا ملاحظ ان الكتب اللي بيبقى عليها كومنتات واعيه جدا وراقيه جدا هي الروايات، في الموضوع ده مضايقني الحقيقه. انا ما عنديش مانع ابدا ان الشاب والبنت. طب معانا مداخله بس معانا مداخله، في انتظار المداخله هنكمل البقين اللي كنا بنقولهم. ثقافه الروايات. طبعا ناس كتير قوي بتلوم عليا الجمله دي ان انا ما بحبش الروايات، او مش ما بحبش الروايات، ان انا بنتقد الناس اللي بيقروا روايات كتير. المخ بتاع البني ادم نص يمين ونص شمال. النص اليمين بتاع الخيال، بتاع الرومانسية، بتاع الحاجات اللطيفة. النص الشمال بتاع المنطق والحسابات والأرقام، 1+1=2. فلو أنا فضلت أغذي الجنب اليمين بروايات ورومانسية و بيبقى في تضخم في الجنب اليمين، هيقع على جنبه بالظبط، هتلاقيه ماشي عامل كده. فما ينفعش يا جماعة يعني طب معانا مداخلة. ماشي، معانا مداخلة ونقول الو. ايوه السلام عليكم. وعليكم السلام. تعرف بيك؟ انا دكتور محمد فاروق. اهلا وسهلا دكتور محمد فاروق. ازي حضراتكم؟ الحمد لله تمام. وانا متفروش، انا سعيد ازاي ان انا بسمع الحلقه دي. تمام. وانا بتاسف لكم ان انا ما سمعتش الحلقات قبل كده يعني. ربنا يخليك يا دكتور محمد. حفظتوني كمان والله العظيم. دكتور محمد فاروق هو يعني قائد كتيبة المصري اف ام. انا يعني بشكر حضرتك ان انت فضيت شويه من وقتك عشان تسمعنا، ده شرف كبير لينا جدا ولكل فريق. لا ما تقولوش كده يا شباب والله. يعني انا اسف ان انا يعني انتوا عارفين يعني ايه المشاغل بتاعه الكوره، وان احنا نتابع ال 24 ساعه يعني. تمام. مباريات الكوره وكده بتبقى مديه لود على الواحد شويه يعني. اكيد يا دكتور. انا بسمعكم دلوقتي وبامانه والله بجد يعني، مش عشان انتم موجودين، بس انا اتخطفت من الطريقه بتاعه البدايه بتاعه التقديم بتاعتكم. شايف حاجه محترمه جدا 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 يعني. ربنا يخلي حضرتك. حاجه زي الفل يعني. استاذ احمد عيسى، محمد صالح المغازي، يعني ايه بصراحه حاجه والله بجد حاجه محترمه جدا. بتصيغوا الفكره بشكل شيك وبشكل محترم، وبتتكلموا في حاجه الواحد حابب ان هو يسمعها.
وفعلا اسم البرنامج عكس كاس كده، انتوا عكس النغمه اللي سايره في البلد كلها، بتتكلموا في ثقافه واحنا عكس بعض، وبتوصلوا الثقافه. واحنا عكس بعض كمان يعني. حتى الكلام في تناول المواضيع نفسها، احنا برضو كل واحد فينا بيتمسك بالمكون الثقافي بتاعه بقى بيطلعه على الناس يعني. وهي دي احلى حاجه، ان انا بستمع لثلاث وجهات نظر وهم قد يكونوا مختلفين في نفس الوقت ولكنهم ممتعين والله العظيم يعني. ربنا يخليك. فانا بحييكم وبرحب بيكم في المصري الفام، وبندعو ان الناس كلها ان هي تسمعكم، لانكم انتوا يعني ايه نغمه مختلفه في الاعلام المصري، ونتمنى يا رب ان يكون المصري الفام بالنسبه لكم بدايه انطلاقه جديده، واعتقد ان انتوا تحققوا كده يعني، ونشوفكم في عاملين حاجه يعني محترمه. ربنا يخليك دكتور. وبجد والله بجد مش عشان بكلمكم يعني، بس انتوا عاملين حاجه دفعتني ان انا اكلمكم يعني ايه، يعني حاجه بجد شرف لينا يا دكتور والله. وانا بكلمكم ومستمتع وانا بسمعكم يعني، ومن هنا ورايح بقى انا قاعد بقى طب مربوط بدون قطع كلام حضرتك بقى، بدون قطع كلام حضرتك، يعني ايه رايك في موضوع الثقافه اللي هو موضوع بنتكلم فيه النهارده؟ شايف الثقافه البورسعيديه والمصريه رايحه لفين وجايه منين؟ واقفه الساعه كام وزي كده يعني؟ لا هي اولا انتوا بتتكلموا في نقطه كويسه جدا يعني، ايه اثرتوها اللي هي ايه، هل ان احنا الواحد يعرف حاجه عن كل حاجه، ولا يعرف حاجه واحد يعني يعرف كل حاجه عن حاجه واحده يعني. انا دايما محتك بالطلبه، انا بدرس بقالي كام سنه في الكليه، وبدرس في قسم اعتقد ان هو لازم يكون ليه طبيعه خاصه اللي هو قسم اعلام يعني. تمام. فبفاجئ بحاجه والمفاجاه دي صادمه احيانا، ان انا بيجي لي طالب لغايه 18 سنه ما عندوش اي خلفيه ثقافيه عن اي حاجه في حياته. تمام. يعني ولا بيقرا جورنال، ولا عارف معلومه مثلا ممكن يكون حد عارفها مثلا يعني ممكن يعني انا مثلا اقول لهم مثلا نشأة التلفزيون المصري سنه كام، اعتقد ان الواحد وهو في السن ده بدون اي ما يدرس اعلام ولا بدون اي حاجه خالص كان عارف ان مثلا التلفزيون المصري سنه 60، الاذاعه سنه 34، الكلام ده. فبفاجئ ان ايه، ان مفيش اي خلفيه معلوماتيه عن اي حاجه خالص. دكتور محمد انا وزي ما حضراتكم بتقولوا ان هو كمان. حتى ثقافته يا ريت تبقى ثقافته من على الانترنت يعني ايه يعني. طب انت بتقعد لما بتقعد على الفيسبوك، ما هو برضه في ناس بتقعد على الفيسبوك وبتطلع بمعلومه يعني، بس ده برضه بيقعد على الفيسبوك معلومه خاطئه. يا ريت والله العظيم بمعلومه خطا يعني. المشكله يا استاذ يعني محمد صالح معاك. استاذ محمد بحس ان انا مفيش معلومه خالص يعني، عارف، ودي بتتعب حاجه يعني ايه. فطبعا ان انت يعني الطالب اللي جاي لك دوت، ان انت عشان تحاول ان انت تخلق منه، او تحاول ان انت تخليه يبقى عنده تفكير نقدي، او تحاول ان انت تخليه يفكر. انا دايما بقول لهم بيت الشعر بتاع المتنبي بتاع ذو العقل يشقى في النعيم بعض واخو الجهاله في الشقاوه ينعموا. فكروا يا جماعه وقولوا رايكم حتى لو كان غلط، ونتناقش يعني، لان انا نفسي اتناقش مع حد يكون حتى عنده وجهه نظر غلط، يحصل حاله جدل مفيد للمجتمع. لازم يعني. انا بكسب منك معلومه وانت تكسب مني معلومه. انا نفسي كده، انا بقول لهم ما تفتروش، انا بقول لهم الكلام اللي انا بقوله يعني، انا بدرس لكم الماده اعتبروه كله غلط، وحد يقوم يناقشني يا جماعه، ما تبقوش متلقيين سلبيين يعني. دكتور محمد دلوقتي انا حصل يعني قابلت حد كده، كانت واحده شغاله في يعني مذيعه في قناه، فحضرتك بقول لها تعرفي الملحدين؟ قالت الملحدين دول اللي هم مربيين دقنهم. فتخيل حضرتك يعني دي مذيعه في قناه، فيعني شايف ان احنا ممكن نتغلب على الوضع اللي احنا فيه ده ازاي؟ ده حاله الثقافه الموجوده في المجتمع وعند اهل الميديا بصفه عامه يعني. انا شايف ان الجذور تبدا من بدري شويه يا استاذ احمد، وبتبدا يا استاذ محمد، وتبدا من البيت. معلش انا مش عارف انا بتكلم مين. ايوه تمام. محمد صالح معاك. الكلام لحضراتكم يعني ان تبدا من البيت. هو احنا ايه اللي خلانا ان احنا كده؟ احنا اهالينا ناس كانوا بساط جدا يعني، ويكاد يكون مستوى تعليمهم كان مستوى تعليم متوسط، ويمكن واقل من المتوسط كمان، ولكن علمونا دايما وعودونا دايما على حته القرايه، وعودونا دايما ان الجورنال يكون موجود في البيت كل يوم، وعودونا ان المصروف بتاع المجله معايا مع حضرتك يا فندم، اتفضل. وعودونا ان المصروف، لو انا مثلا يعني انا معلش انا كبير عنكم شويه، انا عندي 40 سنه. ربنا يديك الصحه. انا في بدايه الثمانينات كنت بشتري مجله ماجد ب 15 قرش. ايوه. كانت ال 15 قرش دي بره المصروف يعني، كل يوم 4 انزل اشتري مجله ماجد اللي هي الاماراتيه دي 15 قرش، دي بره المصروف بتاعي يعني ايه. دي اللي كان فيها فضولي، اللي كان فيها فضولي، اللي كان فيها فضولي. الله ينور عليك. شفت ازاي قدام برضه، خلي بالك يعني. وكان فيها موزه يعني كان فيها مالناش دعوه بموزه دلوقتي، مالناش دعوه بموزه. لا مش موزه ثانيه. يعني كان فيها بعض الشخصيات اللي هي ايه، اللي هي وفيها قصص في النص، وفيها معلومات عامه، وفيها حاجات كتير. الحاجات كتير دي اتعملت رصيد ثقافي. مجله سمير يوم السبت ب 10 قروش،
مجله، الحاجات دي كلها هي قد الناس كانت تبص لنا في الوقت دوت. انت عارفه لما بتبص الولد يعني ايه مثقف ولا حاجه كده باستهزاء وبنوع من انواع الاستهزاء، ايه الولد اللي بيقرا وهو صغير ده، ولكن احنا اتعودنا على كده، وهو ده اللي فرق معانا ان اهالينا عودونا على الحكايه دي. والمدارس ونشأتنا في قريب في مراكز شباب وحاجات زي كده ممكن برضه تكون خلقت نوع من انواع ان الشخصيه تبقى مختلفه شويه. دكتور محمد، لازم ان احنا اتفضل. احمد عيسى معاك. اتفضل يا احمد. كنا على لسه فكره انا معجب بآراء جدا على الفيس، انا دايما متابعك ومتابع كتاباتك على الفيس، ربنا يخليك يا دكتور. في البرنامج، وبرضه بقول لك نغمه مختلفه. ممكن اكون مختلف معاك في راي كتير من اللي انت بتكتبها، ده طبيعي، بس احترمك تماما والله العظيم. ربنا يخليك يا دكتور، تسلم. كنا لسه قبل الهوا بنتكلم على النقطه بتاعه الطفل الصغير، الطفل اللي بيقرا. كانت في روايه اسمها 451 فahrenheit، دي روايه الكاتب امريكي اسمه راي بريدبوري. فكان بيتكلم على ان انت هو القصه ببساطه ان هو رجال الاطفاء بقوا بيحرقوا من الكتب عشان خاطر هم شايفين الكتب دي مضره. فالراجل اللي كان ماسك بقى قسم الاطفاء دوت هو بيكلم الموظف بتاعه، بيقول له انت وانت صغير كنت بتحقد على الطالب الشاطر الذكي اللي كان بيقرا، وكنت بتشوفه على ان هو كائن فريك، كائن غريب عايش في الدور. السؤال اللي عايز اساله حضرتك بقى، ثقافه الروايات اللي احمد اتكلم عليها، احمد المغازي اتكلم عليها، هل حضرتك شايف ان طبعا اتجاه الشباب دلوقتي الروايات، هل انت شايف ان الروايات دي من احد المكونات الثقافيه اللي المفترض الواحد يتجه لها، ولا الاهتمام الاكبر بيبقى مثلا بالكارير، بالمراجع، انت ايه رايك؟ انا وجهه نظري حاجه معينه دايما انا بحبها، يعني ايه هي؟ ان انا اي معلومه جديده بالنسبه لي مكسب ليا. يعني انا ممكن اتفرج على فيلم اجنبي، فيلم كرتون حتى، اتفرج منه واطلع بمعلومه، اتفرج ببرنامج ديني واطلع بمعلومه، اسمع راديو واطلع بمعلومه، اقرا روايه واطلع بمعلومه. مجرد ان انا اخرج من العالم اللي انا بعيش فيه لعوالم جديده. يعني حضرتك بتكلمني في موضوع جديد، بثقافه جديده. يعني الواحد جه في فتره من الفترات اما بدانا نسمع عن باولو كويليو والناس ديت، وبدا ان انا ما كنتش اعرف الناس ديت، بس من كتر ما الناس بتتكلم عليهم بدات ادور مثلا على كتب ليهم، ادب البحر. الناس اللي بيقولوا ادب البحر دول يعني ايه ادب البحر دي، وابدا ان انا ادور واقرا حاجه. انا ممكن الحكايه تاخد مني يوم يومين تستهويني شويه، بس انا عرفت ان في جو في العالم عامل ازاي. يعني عرفت في منطقه في العالم بره مصر في حته بعيده استفدت منها معلومه، وعرفت معلومه. انا اعرف البرازيل واعرف المكسيك واعرف الارجنتين واعرف الحاجات دي، بس لما تقرا برضه من خلال الروايه بتديك معلومه جديده. واكيد طبعا دكتور محمد مع حضرتك احمد المغازي، اكيد طبعا الثقافات البرازيليه او الثقافات اللي هي اللاتينو، الامريكا اللاتينيه ليها طابع خاص. يعني زي ما حضرتك قلت باولو كويلو، انا اتمنى ان كل اساتذه الجامعه يكون عندهم الثقافه الخاصه اللي عند حضرتك، لان اكيد بالظبط، لان اكيد ده هينعكس على جيل الطلبه اللي هم بيربوا جواه الثقافه والقرايه. بس خلي بالك انا دايما بقول والله العظيم ان الوقت يعني مهما قريت والله انا بعتبر نفسي جاهل، وعمري ما اديت لنفسي لقب ان انا القارئ او المطلع او اي حاجه. طبعا أكيد. لان كل ما الواحد بيقرا كل ما بيزداد جهل. يعني ايه؟ يعني دي بيكتشف ان في مناطق تانية هو لسه ما عندوش درايه كفايه بيها. ما هي كل ما انا اقرا كل ما اكتشف ان انا طب انا كنت ازاي غايب عني المعلومه ديت وغايب عني الحكايه دي. أكيد. وانا بقول لحضرتك برضه من ضمن الحاجات اللي احنا لازم تتغير في المناهج بتاعتنا حتى في الجامعه وحاجات كتير، ان فكره الحفظ والتلقين دي. انا بيني وبينك انا بضغط في حاجات على الولاد ان هم لازم يحفظوها، بس انا شايف ان هو لان انا بدرس مثلا ماده دلوقتي اسمها نشأة وسائل الاعلام. تمام. فنشأة وسائل الاعلام دي فيها تواريخ لازم انت تبقى حافظها غصب عنك، بس لازم وانت حافظها برضه معاها تكون حافظ ايه؟ يعني تكون فاهم الفكره دي تيجي ازاي، فاهم ان مثلا يعني احنا بنربط مثلا نشأة وسائل الاعلام دي بالعصر اللي كان عشان تقدر حضرتك تحط الاطار التاريخي ونفهم من خلاله ازاي تطور الاعلام. انا كان نفسي نتكلم مع حضرتك اكتر من كده، الحوار مع حضرتك ممتع جدا. لا انا مستمتع بحضراتكم جدا والله، ومعلش قيمه الحقيقه. لا بالعكس، ربنا يخلي حضرتك ومبسوط بالحديث معاك والله. ربنا يخلي حضرتك. دكتور محمد فاروق استاذ الاعلام في جامعه بورسعيد، شكرا لمداخله حضرتك، ونتمنى تشرفنا بالمداخلات دايما ان شاء الله. ربنا يخليك يا رب. شكرا لحضرتك يا فندم. شكرا. مداخله قيمه جدا الحقيقه، وانا مستمتع بالكلام مع دكتور محمد وآراءه. اتمنى ان يعني
يبقى في نماذج اكتر من اساتذه الجامعه واعضاء هيئات التدريس في الجامعات أنا- المصريه على نفس مستوى الثقافه والوعي. انا تعمدت اساله على موضوع ثقافه الروايات لسبب، لان انا مختلف معاك في الحته بتاعت وانا برضه ان انا ما اقدرش استقي كل ثقافتي من الروايه. صح، انا معاك برضه. في حاجه طبعا انت اكيد تعرفها، ليه يعني اكيد كلنا اللي هي الطريقه التحليليه، اللي هي ربط الاحداث ببعضها، ربط تمام. التواريخ ببعضها. الفكره دي مش هتيجي الا من كتر القرايه، ايا تمام. كان نوع القرايه ايه. هو بس هي انا وجهه المشكلة بقى يعني روايات زي روايات أنا دكتور احمد أعتقد- خالد توفيق، اعتقد ان هي مليانه معلومات. جميل جدا، ولكن يعني انت كنت تعرف، انت عمرك يعني شوف في اللي هي ما وراء الطبيعه، مم. في قصه اسمها اسطوره ملك الذباب. تمام. القصه دي هي اللي عرفتني ان المصريين ايام عبد الناصر حاربوا في امريكا الجنوبيه. ما كانش حاربوا في ايام أمريكا عبد الجنوبية. الناصر، كان ايام الملك. لا كان ايام الملك، ايام ايام الملك. الملك. وروايه اسطوره الرجال الذين لم يعودوا كذلك عرفتك عن يعني كل انواع الحشرات تقريبا، وبيت الافاعي عرفتك عن انواع الافاعي. بالظبط بالظبط. كل ده جميل، الروايات ولكن مش شرط انا ناخد انا ضحيله يعني. مستحيل ان انا اقول للناس، يعني انا بعمل البرامج اللي بعمل للناس تفكير ابداعي. فحته التفكير الابداعي لازم يكون عندك فكره الروايه وتعمل نسيج درامي وكذا. فانا انا ما عنديش اعتراض على ده خالص، لكن الاعتراض بتاعي على الجرعه. انت الاعتراض بتاعك على كيفية التناول. الموضه يعني ان هي بقت ثقافات موضة الموضه، بالظبط. زي يعني مثلا مع احترامنا للكل طبعا، يعني واعتقد ان الناس كلها عارفه رايي في احمد مراد، بس احمد مراد طلع موضه. تمام. حسن الجندي موضه. تم تسويقه بشكل جيد. بالظبط. هي دي النقطه بقى، ثقافه الموضه. الكاتب النجم الموضه اللي بيطلع ينزل له كتاب فلازم الكل يشتريه. تمام. زي بالظبط سوري طبعا، برضو مع احترامنا للجميع، ظاهرة الداعية الكاثوليكي. بالظبط. اللي هو يفسر يا احمد، فسر للناس يعني ظاهرة الداعية الكاثوليكي كان دكتور احمد خالد توفيق اتكلم عليها، اللي هو زي عمرو خالد، معز مسعود، مصطفى حسني، اللي هو الداعية اللي خرج من الشكل الجلابية والقفطان الازهري ولبس بدلة وبدأ يحط مصطلحات انجليش في كلامه. كل دي يا جماعة حاجات موضة. المشكلة في الأصل. طب ليه ما يكونش ده تطور او تطوير لشكل الداعية عشان يتوائم مع شكل العصر اللي احنا ماشيين فيه؟ انا ما اعترضتش على ده، سواء شكل الداعية او شكل الكاتب، انا ما عنديش اعتراض على ده خالص، لكن الفكرة انا بتعامل على المكون الثقافي. انا نفسي الولد او البنت اللي يقروا منتج. اللي يقرا يبقى عنده ذائقة، يعني في عنده تذوق للكلام اللي بيقراه، ذائقة، يبقى في عنده نوع من الاحساس بالكلام. شعوذة. مولانا اتكلم تمام. يعني يقرا روايه يستطعم الروايه، يحسها كده. مثلا زي قواعد العشق الأربعون كده، كانت قمه في الروعه وقمه في التناسق في الاحداث والخلفيه الثقافيه بتاعتها والفلسفه والكلام ده. نفسي ان هو يقدر في يوم من الايام يكتب روايه بنفس القوه. وعلى صعيد الروايات السياسيه مثلا، في حاجه يعني انا طبعا معجب جدا بالدكتور عز الدين شكري. طبعا ده معروف يعني. روايه باب الخروج روايه عبقريه. روايه ابو عمر المصري روايه عبقريه. الروايات على جسر بروكلين. الروايات دي هي اللي بتدي البني ادم الجرعه اللي يقدر يحلل بيها الاحداث. طيب هو ابو حميد هناخد فاصل، بس بما ان احنا اتكلمنا على الدكتور عز الدين شكري استاذ العلوم السياسيه، فهنسمع قصيده لاحد اساتذه العلوم السياسيه برضو، الشاعر الفلسطيني تميم البرغوثي، روايه في القدس. ورجعنا لكم تاني، ويسعدنا تلقي مداخلاتكم على 012 25 35 15 12 010 12 14 15 40. وقبل الفاصل كنا بنتكلم على الروايات السياسية، على قدرة القارئ على تحليل الأحداث السياسية عن طريق الروايات. دايما في روايات منتمية بتتحط في تصنيف اسمه تصنيف مع بعض المحرقة، ده في الروايات العالمية، بتتكلم على الحرب الأهلية اللي حصلت وأدت إلى تدمير المجتمع، فبالتالي الدولة اضطرت ان يبقى فيه حكم شمولي بطريقة ما، والحكم الشمولي ده بيدفعها لاتخاذ اجراءات استثنائية. في رواية 1984 لجورج أورويل، كان الحزب الحاكم عنده 3 قواعد رئيسية: War is peace، الحرب هو السلام; Freedom is slavery، الحرية هي العبودية; Ignorance is strength، الجهل هو القوة.
وفي روايه 451 فahrenheit الروايه طبعا كان برضه بتنتمي لادم ما بعد المحرقه، كان رجال الاطفاء بيقوموا بحرق الكتب وحرق المكتبات عند الناس اللي بيكتشفوا عندهم كتب، وكانوا بيعتبروا احيازه الكتاب جريمه. وهي دي النقطه، نقطه حيازه الكتاب جريمه. ده في الحكم الشمولي، الحكم اللي ده جريمه عايز مختار يا باشا، ده جريمه مختار والله العظيم. بص الحكم اللي عايز يخيب عقول الناس وعايز يديهم معلومات سريعه تحسسهم ان هم عارفين حاجه، ثقافه التيكاوي على فكره، ثقافه برامج المسابقات. بالظبط. على فكره الموضوع مش في العصر اللي احنا يعني نعاصره فقط، الموضوع من زمان جدا. فتره الدوله اللي هي دوله الموحدين في الاندلس كانوا بيحرقوا كتب ابن رشد، يمكن دي شفناها واضحه جدا، عشان مش عايزين حد يقرا حاجه غير اللي هم بيدوها لهم. بالظبط. يعني وكانت الثقافه قشوريه جدا، وده كان من عوامل انحدار الحضاره الاندلسيه. يعني اخر 900 سنه الكيرف بدا ينزل عشان الثقافه بدات تنهار، فالحضاره انهارت. طيب ده حصل برضو في الثوره، كان في تعتيم رهيب من كل وسائل الاعلام المصريه او التي تتبع للنايل سات فقط على احداث ثوره 25 يناير. ده كان برضو كنوع من ان هو بيحجزه عشان محدش يقرأ غير اللي هم عايزين يقروه له. بس برغم ذلك برضو انا شايف ان الطبقة المثقفة من الشباب بتقدر تأثر في المجتمع، زي ما طبقة مثقفة هي اللي أثرت في الناس انها تنزل 25 يناير، هي اللي قدرت انها تحرك شعب كامل او كميات كبيرة جدا من البشر ما عندهاش نفس مستوى الثقافة. الناس لما بتشوف بتسمع رأي ورأي تاني بيحصل صدمة، نوع من الصدمة ساعات، بس الصدمة ده ممكن يخليهم يتجهوا في اتجاه صحيح ناحية مستقبل البلد، مستقبل أفضل للوطن. هي المشكلة الأفكار الجديدة بيبقى في بيئة من الركود، أفكار الجديدة بتبقى عاملة زي الحجر اللي بيحرك الماء الراكد. دي اسمها في العلوم المجتمعية ثقافة الثورة. اي ثورة بتقوم في اي بلد بيجي بعدها تفاعل مجتمعي بيؤدي لظهور عوامل جديدة، عوامل ثقافية جديدة، مزيكا جديدة، كتب جديدة، كتب جديدة، افلام جديدة، تصور جديد للمجتمع. سقف طموح الناس بعد اي ثورة جداً بيبقى عالي جدا. انا عايز اقولك ان بقى يعني الصين نفسها بعد الثورة اللي حصلت، الثورة الثقافية اللي حصلت 48 منعهم دخول ميكي ماوس، افلام ميكي ماوس كرمز الامبرياليه الامريكيه، وقال لك ان ده هو اللي ممكن يغير يؤدي الى تغير المجتمع بالسلب. على الناحيه الثانيه في امريكا كان في ثقافه المكارثيه، اللي هي المجتمع كله كان عايش في ثوره من الشك، في نظريه مؤامره كبيره. هل انت جارك ده روسي؟ هل جارك ده بيعمل مؤامره عليك؟ هل جارك ده خاين وعميل؟ هل كان دايما الكلمه كان دايما تتقال هل يعني هل is your mother is really your mother، هل امك هي امك حقا، هي امك فعلا ولا ام براني ولا هي يعني عميله، ولا هي عميل نائم جاسوس. طب سؤال على سيره الثقافه ولا غير موضوع الام ده احنا بنتكلم عليه في منطقه اعراض 21 مارس لما نتكلم عن القصه دي. محمد انت شايف بما انك انت محتك بالاوساط الثقافيه اكتر شويه، الحراك الثقافي اللي موجود في مصر الكيرف بتاعه رايح فين؟ الحراك الثقافي الموجود في مصر نقول مثلا برضه انا معلش انا اصلا من 25 يناير يعني تمام، من 25 يناير لحد دلوقتي الموضوع اختلف. كان الاول الحراك الثقافي كله رايح ناحيه قرايه الكتب السياسيه ومعرفه الاراء السياسيه والنظم الاقتصاديه والاجتماعيه في الخارج الناجحه، عشان نحاول نطبق جزء منها او كلها في مصر بما يتوائم مع ثقافتنا وهويتنا وثورتنا. ده بعد كان بعد 25 يناير. تمام. الوقت الكيرف انحدر ناحيه او مش انحدر يعني انحرف ناحيه الروايات، لان الروايات ما بتديكش حل مباشر، ما بتدركش تقول لك اعمل كذا واعمل كذا واعمل كذا والنظام يبتدي من هنا ينتهي هنا. هو بيحط لك حته كده زي ايه، عارف انت المسدس في الشوربه، يحط لك مثلا حته لحمه في الشوربه في وسط الشوربه كده، تاخد حته لحمه في النص كده وانت ماشي، لكن انت اصلا بتشرب شوربه، فهي اصلا روايه. انت هتلاقي
برضو يعني نفسك فاكر احداث الروايه كلها، لكن مش كل الناس هتقدر تركز على فوكس على الحته السياسيه اللي جوه الروايه او الحته الاقتصاديه او الاجتماعيه اللي جوه الروايه قوي. هيركز على احداث الروايه وبطلك شكله عامل ازاي وبيتصرف ازاي وقال لمين ايه، وممكن وتلاقي اللي بيستنتجه كله من الروايه هو سطرين قالوا بطل للبطله. طب في برضه سؤال، فده انحدار او انحراف في اتجاه اخر يعني. طب احمد بما ان هو من احد عشاق احمد خالد توفيق، كان في كلمه احمد يعني لا هو عنده احمد خالد توفيق عنده قاعد في الخلايا الرماديه في المخ العراب. فكان في كلمه مشهوره ليه جدا، ودي الحقيقه لما بقابل حد من الشباب بتقرقني يعني، اني اخشى ان تتحول القراءه الى نوع رخيص من المخدرات. يعني نوع رخيص من المخدرات. حلو. فاحمد بقى هو اللي يقول لنا طبعا. بص، هو الكلمه نفسها لو بصيت لها ممكن تحس انها كويسه، لكن المشكله في ادمان العوالم، ادمان انك تعيش في عالم تاني تنفصل عن العالم اللي انت عايش فيه. ده هيحولك الى واحد من مثقفي الستينات. مثقفي الستينات ده لقب برضو كان دكتور احمد خالد توفيق يتكلم عنه، اطلقوا على مجموعه المثقفين اللي كان عندهم برضو احلام عريضه عن الديمقراطيه والحريه والتطور المجتمعي ومش عارف ايه. وبعدين وقت يعني مع الوقت لقى الموضوع في النازل، فاتلموا على بعضهم، بقى ليهم عاداتهم الخاصه وتقاليدهم الخاصه، بقى ليهم مصطلحاتهم، بقى ليهم طريقه هزارهم، انعزلوا عن العالم. وهي دي المشكله، هو ده المطلوب من المقصود من كلمة نوع رخيص من المخدرات. النقطة المهمة برضو اللي كنا عايزين نتكلم فيها في موضوع الثقافة المجتمعية، انت مش مطلوب منك ان انت تحلل، يعني انت مش اي حد بيقرأ بيعرف يحلل، ومش اي حد بيقرأ بيعرف يستنبط حاجة، او مش اي حد بيقرأ بيفتكر اللي قراه كله. ومش بالظبط يعني في ممكن تقرا اصلا روايه وانا قريتها قبل كده ولا لا، حتى ممكن كتاب تشتريه مرتين. انا حصلت لي قبل كده على فكره، تمام، كتاب قريته من زمان جدا ولما لقيت التاني اشتريت التاني. لكن المهم ان انت تربط اللي قريته بطريقه او باخرى بالواقع اللي انت عايش فيه، بالواقع اللي انت عايش فيه، وده المهم عشان ما تنعزلش على العالم، عشان ما تبقاش عايش جوه مكتبتك وبس. بالظبط. طبعا وقتنا معاكم خلص للاسف. مبسوطين جدا ان انتوا تابعتونا النهارده، ومبسوطين جدا بمكالمه الدكتور محمد فاروق. مستنيكم ان شاء الله الحلقه الجايه، وطالعين معاكم اخر فاصل مع محمد محسن حبيب الملايين. بندعي لكم.